نزلت الاساس الساعة 3 الفجر يوم الخميس 19/3. اسمع الاطلاقات هاي من المطار، صار لها تقريبا نص ساعة ما صارت من كل كتب. الساعة 3 الفجر يوم الخميس يوم 19/3. إطلاقات مو طبيعية يم المطار في النجف، مو طبيعية من كل مكان. قرب المطار في النجف.